عليكم. هنايا الحانوت هذايا كان بكري الناس تعرفوا في الحامز، هذا الحانوت سموه بالعور. هاوليك باش هاوليك الحانوت هذايا اللي في la cité حي 248 مسكن. هاوليك السيد جاي يخدم peintre هنايا، راهو ينيطواي في الحانوت، السده هادي نيطواياها لقينا فيه. خاوتي partagez الناس اللي يلحقهم هاد الامورات هاد التصاور هادوما باش يلحقوا لمواليهم. الى الانسان هذايا ومرتو راهو بلقين، بالك مانيش عارف كاش ما راهو صاري لهم، لحقوا لهم الفيديو هذا باش يشوفوا روحتهم، يروح يداويو روحتهم. شوف عليك هذا الربط sac هنا راهو يفك فيه خونا سيد علي، راهو فك déjà واحد الخمسة ولا ستة، راهو فك الربط تاعهم. اللي عقل روحه ولا اللي عقلت روحها في التصاور غير تجري على روحها. في حل راهو هنايا خونا سيد علي راهو يفك فيهم، كاين الرباط هذا مربوط راهو فكو، ورانا نقراو عليهم الحمد لله يا ربي. هام ليك تصاور هذوما، اللي شاف روح ولا اللي يعرفو غير يروح يجري به. هاوليك هدايا، هاوليك حوايجهم بحوايجهم، كل sachet بالحوايج تاعو. كاين ملابس داخليه، كاين كيما هذه بالدم، ما نقولكمش تعمل الدم، راكم تعرفوا باش من الدم. لا حول ولا قوة الا بالله. هاليك حوايجهم، هامليك تصاور خوتنا، تصاور كاع يتيك. اللي يعرفهم هادوما ولا اللي شاف روحه راح يجري بروحه على روحه. هايلك هكذا باش يبانو مليح ورقوتي، باش تلحق للناس هذوما، باش تلقاهم مرض. هاوليك هذه مقطعة بصح يبانو تشوش. هامليك خاوتي هذوما راهم قريب علينا، normalement بإذن الله تفكوا. كانوا واحد مربوطين بالمسك، بإذن الله راهم تفكوا. هاي هذه الدم تاع الحيط. لا حول ولا قوة إلا العظيم. هذا بالعورة، وكانوا يسموه بالعورة، وكان حال هنايا ف la cité حي 248 مسكن، وراكو شفيتو عليه. ربي وكيلهم، ربي وكيلهم الناس هذه اللي مازالها تخدم هادي. عاودوا عاودوا. هامليك خاوتنا، هامليك تصاور، هامليك تصاور هادي كل واحد باسمو وباسم يماه. فيصل الوليد زبيدة، فيصل وليد زبيدة عمره 39. هاي بنت مليكة عمرها 40 سنة، بالاسم تاع اليمه. وعلى بالكم باللي السحر بالاسم تاع اليمه. فيصل وليد زبيدة، هاوليك فيصل اللي يعرفو يوصل له. اللي يعرفو يوصل له الفيديو هذايا باش يشوف. لا الانسان هذا بالك راه مريض، بالك مانيش عارف انا عنده مشاكل عائلية. هاي لك، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هو عنده حطوا هنا واحد 4 تصاور تاعو. سبحان الله العظيم، ربي وكيله. تانيك معاهم هذا صبناهم مع الاخر، هادو من الاخرانيين اللي لقيناهم. هذو من الحامز انا شايف. اللي تعرفهم توصل لهم ال message، تعرفوهم يقولوا لهم روح جري بروحك خويا. هاريك اسمك، اسمو normalement الاسماء تاعهم مكتوبين هنايا. هاريك هذايا هذا هو فيه الزئبق لداخل. هاوليك هاو يزغد وحده الزئبق. اللي كان فيهم المساك، فيهم الداخل الزئبق. رمي داخل bidon، bidon هذا راهو فيه ماء مرقي. بس اسمه ما حكمتوش. يعني.